يا اهلا وسهلا. كما العادة نعملوا شي دويره قدام كامبو، نشوفوا كيفاش عامل الاجواء تما، نشوفوا كامبو كيفاش عامل بالماتش ديال المنتخب اللي غيكون غدا ان شاء الله. كيفاش رجعوا الدنيا هنايا، يا سلام. ونمشيو نشوفوا البلاصة ديالنا، لحقنا معاهم واحد الوريقه، نمشيو نشوفوا مين غندخلوا. انت هذاك الشيء كلشي جديد، كلشي باقي عاد كيتزوق. parking ها هو عاوتاني شو قداش، والملعب ها هو. واو صراحة هادشي كيبان يا سلام. غنجيبو معاه شي دويره ونشوفو شنو كاين هنايا. راه ندخلو ال parking، واخا عندنا غير بيكالا ندخلو ال parking. واو دابا نقربوا لعند الكامبو غنشوفوا كيفاش عامل. نشوفوا كما قلت لكم البلاصة ديالنا مين غندخلوا حنايا. انت ما تغداو الاشغال باقي خدام. انت الناس ال VIP شو على دخله عاملين لكم. غدا غتكون الدعوة مبلبله هنايا. قولوا لي شكون فيكم اللي مقطع ال ticket وشكون ما لحقش، شكون اللي غيكون حاضر هنايا غدا. عند الاستعدادات قبل المباراة بيوم. الناس كياخذوا صورة تذكارية أمام الملعب، حنا كنديروا جولة رياضية. كلشي كيصور، اللي كيدوز كيصور. هاي دابا كما قلت لكم غنشوفوا البويبه ديالنا اللي غندخلوا معاها ونتلاقاو نهار الماتش ان شاء الله. نتاكدوا من ديك الورقة شنو فيها. صافي البليصه هي هادي، شفنا البويبه اللي غندخلوا معاها. يلا تهلاو في راسكم ونتلاقاو في الفيديو ديال الماتش ان شاء الله.